السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. غنقولوا البنات نبداو بكلام الرحمن الرحيم، بسم الرحمن الرحيم، ونتوكلوا على سيدي ربي الكريم. هنايا اختي بغيت نشارك معكم واحد، عارفين انا الهميزات كيعجبوني وضروري اختي ما نشاركهم مع خواتاتي، راه ما يمكنش لقيت شي حاجة عجبتني راه ما يمكنش اختي ما نشاركهاش معكم. هنا اختي كنت غادا نمشي نتسخر، مشيت اول حاجة سي بيكو البنات هو الاول. صافي اختي وهي تلقى بانت لي هاد الكوكوط هادي فنه فنه، راه كانت البنات ب 699 درهم رجعوها ب 300 درهم. اللي حداها يا اختي شي سي بيكو تمشي ليها، راه صنع ديال البرتغال خطيرة. ها هي كنوريها لكم البنات، صنعة البرتغال زوينة، حاجة ديال برا والثقيله، تصوري راه ما تقديش تهزيها نهائيا، يعني غزاله غزاله ثقيلة. انا البنات كان خاصني هاد القياس هذا، ملي مشيت اختي لقيتها ب 300 درهم، قلت صافي فاطمة زهره الصخيره حتى من بعد. دابا الكوكوط خديها، جابها الله خديها يا اختي. كان خاصني بحال ما هكا هاد القياس. انا عندي كوكوط كبيرة مجعلقه وكتحرق، يعني واخا كبيرة وداكشي، ولكن اختي كتحرق، مولفه ندير فيها الحريره كتحرقها، اي حاجة كتحرقها. هادي اختي والله ما كتحرق ولا والو، هادي عجبتني ما كتضيعش بحال الحاجة هكا، يعني هذا هو القياس اللي كيعجبني بالنسبة لي، بحال ما هكا الحريره ولا فهمتوا اي حاجة نطيب فيها، هذا هو القياس اختي. فنه وزوينه، قلت نشاركها معكم. دايرة اختي 300 درهم من 699 درهم في سبيكو البنات. وكداك ملي كتاخديها كيعطيوك واحد الورقة اختي كيقول لك مده ديال 10 ايام، بحال الشكل ديال البيم دايرين البنات هاد القضية هادي، دايرينها سبيكو بحال الشكل ديال البيم. ما عجباتكش لقيتي فيها شي défaut ولا شي حاجة كتخليها، ما كتضيعش ديك الورقة، كترجعيها ليهم صافي كيرجعوا لك فلوسك sur place. هادشي اللي قال لي الولد اللي تما، قال لي عندك 10 ايام كتجربي الحاجة، ما عجباتكش لقيتي défaut لقيتي شي حاجة كتحرق الماكلة هادي، قال لي كترجع لنا كنرجعوا لك فلوسكم يا اختي. وراه غزاله، جربتها دابا انا غنجربها قدامكم هنا. شوفي يا اختي راه فرحانة بها، فرحانة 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 والله الا عجباني. راه قلت لكم خصكم تمزرع حاجة بسيطة كتفرحها. كانت اختي ناقصاني وشحال كنقلب على هذا القياس هذا، ملي لقيتها قلت صخيره من بعد ماشي مشكل، هي الاولى فاطمة زهره يا اختي يا اختي يا اختي، زعما ما شاء الله. وصافي هذه هي الورقة البنات اللي قلت لكم، ها هي هنا شتيها ب 300 درهم. كيقول لك ما تفرطيش في هاد الوريقات هادو، الا ما عجباتكمش كتردها بحال الشكل ديال البيم، فوتوكوبي ديال البيم يا اختي. الا تقولوا اختكم فاطمة زهره ما كتشاركش معاكم يا اختي، هانتي غير ما تنسينيش بال commentaire ب les likes، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا. وكنقول للبنات اللي دخلوا جداد مرحبا والف مرحبا، الدار داركم اختي. البنات القدام والله القاسم الله يخطيكم عليا، راكم خواتاتي وصحاباتي وكل شيء فيكم، زعما بداك الكلام الطيب اللي كتخليو لي كتشجعوني به وبزاف الحاجات. صافي اختي انا ملي عجبتني الكوكوط قلت ضروري ما نشاركها معكم. والله الا البنات اللي حداها شي سبيكو تمشي تجري ليه، راها همزه غزاله. غنشارك معكم اختي حتى جليلبات ديال العيد اللي صايبت لبناتي، وهذا شنو سميتهم، فنين فنين بثمن مناسب. كتعرفوا انا الحاجة اللي كتعجبني بحال ما هكا ضروري ما نشاركها معكم. صافي وهكا النهير ديالنا بداكشي اللي قسم الله الحمد لله. صافي نقولوا الحمد لله سيدي ربي الكريم. انا اختي دزت لهاد الصاله هادي صافي كانت غبرات هادو البنات اللي لقيتوهم في بيم، انا راه وريت لكم، راه عندي واحد مستعملة عرفتي بلا produit الزجاج بلا حتى شي، ما تحتاجيش ديري ال produit نهائيا. الطبلة ديال الزاز ولا الشرجم ولا شي حاجة، والله اختي لا كيفركها وكيحيد حتى داك الجراح اللي كاين في الزجاج، واخا يبان لكم راه قاصح ولكن كيفرك الزجاج. كيف ما شفتوا الطبلة انا هنا ما كنستعمل فيها لا produit لا والو، غير كدوزيها كتبقى كتشقشق. وبالنسبة حتى للفورنو اختي، الفورنو ديال الطياب ملي كتمسحيه وكتعاودي تمسحيه وتنشفيه كدوزي هاد الحلفه هادي كدوزيها ما هو ناشف بحال الا يلاه شريتيه جديد، والله الا فنين فنين. صافي اختي كيف ما شفتوا مسحت الغبرة، مسحت كل حاجة قديتها، حيت الدار عندي مسيقه فايته سيقتها معكم قبل، يعني باقا عندي نقية كندوز غير الجفاف. ملي كنقول لكم ملي تكون عندي كيف ما هكا كنبقى ندوز غير الجفاف وكنمسح الغبرة وصافي. هنا اختي غندوز غير الجفاف، غادي نمسح الغبرة. وهاد الجليلبات راني حاطاهم لهي ديال البنات، غنشاركهم معكم بالتفصيل اختي ملي خديت الثوب وكل حاجة غنشاركها معكم. صافي كيف ما قلت لكم هنايا هذا شنو هو، لا اختي غير يحبس الاذان ونكمل معكم. صافي اختي كيف ما قلت لك بحال ما هكا غادي ندوز هكا الارض كاملة غير بالشفاف. ديك الزربيه ديال الصلاة راني حاطاها فوق البوفه تما كاين كتبان لكم على ما غادي. هنا البنات شتي راه كنوري لكم على الزاجه، انا راه الزاجة مسحاها فركاها، هي كنوري لكم، يعني راه يمكن لكم تستعملوه للمرايه لكل حاجه. راه كيخلي داك بلا produit ات بلا قوة تماره بلا داكشي، غير هكا كدوزي به راه ما كيجرحها ما والو. الا لقيتيها اختي، هذا راه كيكون في المحلات ديال 5 دراهم، وكيكون عند الهريه. هاد الزيف هذا داير بحال الحلفه وتيجيبوه حتى بيم. انا راه جربته وعاود جربته وقلت والو، ضروري ما نشاركو معكم. كيف ما قلت لكم اختي، صافي غادي نطرف هنايا، غادي نشارك معكم جليلبات وعاد غادي نكملوا اختي. هذا اختي هذا العود ديال الند كيعجبني انا، هكا كنديرو هكا ديال ريحته زوينة، كيعطي بحال ريحه العود اختي. ملي كنطرف الدار وكنقادها كنديرو يا اختي، وكنسد السراجم وكنخليه، والله الا كتولي داك الفراش. والله البنات الا بغيتو بحال العود ولا تبخروا ولا شي حاجة، يعني ما تبخروش السرجم كيكون محلول. لا كان شي عود زوين ولا شي بخور زوين، سدوا ملي تطرفي الدار وتسيقيها وتقاديها وديري العود يتبخر به صافي، وسدي السراجم وخلي داك الفراش يشرب ديك الريحة ديال العود وداكشي. ملي حتى الحوايج في الماريو كتعطي فيهم ديك الريحة ديال العود، داك البخور ديال العود، يعني كتبقى زوينة اختي. هادشي اللي كندير انايا ملي كندوج هكا الزفاف وداكشي، كندير هاد الزويره فايته شاركت معكم الكرتونه ديالته، كيدير 25 درهم. هو راه غليظ هاد العود ديال الند هذا اختي، كيبقى زوين الريحة ديالو. صافي كيف ما قلت لكم بحال ما هكا غادي ندير هنا. عاد اختي غنمشي لداك ال séjour، راه كتعرفوني دائما كنوقف دوك الحوفه قلت لكم كناكلوا عليهم، كنوقفهم كنسوس بحال ما هكا، كندوز l'aspirateur كنخلي حتى كيتهوى وعاد كنحطهم. يا اختي دابا غنشارك معكم جليلبات. صافي هنا اختي غادي نشارك معكم جليلبات ديال بناتي اللي صايبت لهم قبل العيد. اختي باش نشوف اش كيبان. الحقيقة راه البنات راه ما كاين ما احسن من خدمة اليد، خدمة كتكون مسكونة وزوينه وغزاله غزاله غزاله. هذه صايبتها لهم البنات بالراندا، هانتوما شوفوا لي هادي كتجي هكا الطريس ديالها، شوفوا فنين، ودرتها هكذا شو سميت هادي ديك هادشي اللي سميتها انا سميت كلهم كيمشيو. هانتي اختي شوفي التجربة غادي ندير ضحى الجلابه ديالتها، هادو وجدتهم ليهم البنات. والله الا هادي زعما صاحبتي الله يعطيها صحتها ليا خفت عليا، شكرا ليها بزاف، وعاد كنقولها شكرا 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 ليا خفت. راه مسكينه والله الا مشيت عندها والله ما ردات عليا في وجهي، قالت لي فاطمة زهره راه حيت انت عزيزه وصافي راه ما نقبطهاش. ديتها لها في رمضان، في الاول ديال رمضان، والله الا ما شاء الله عليها وجداتها ليا حتى جابتها، الله يعطيها صحتها، شكرا ليها بزاف. يعني راه ما كاينش اللي غتلقاي اللي يوجد لك الحق صراحة الله هكا الخدمة وداكشي. بس نشوف واش باين ولا لا، تاع سلامه نشوف واش باين ولا لا. هانتوما شوفوا جات فينا هذه، درتها هكا ضحى بغاتها في ال marron وديالها في الباج، حبسه خصها هاد اللون. شوف هانتوما باش نوريك الخدمة ديالتها هكا والدريس في الجناب، والخدمة متقونه متقونه متقونه. درت هنا الفتيحات في الجناب، هذه في حق ضحى اللي بغات هكا الفتيحات في الجناب والفتقه في الوسط هكذا، قالت لك باش تجيني محلولة حتى من الوسط. نرجعها ديالها وتشوف حقا كتجي زوينة بزاف. لا الخدمة ديالتها زوينة. انا في حق ما عمرني شاركت معكم هادشي هذا، ما كنبغيش صراحة نشاركو، ولكن ملي عجبتني الخدمة بحال ما هكا قلت نشاركها معكم، يعني عجبوني. صافي هانتوما كتجي في اللبسه، شوفي لي اختي دابا في حق البنات غير ناعسين، كون كانوا فايقين لو كان هكا، حيت يلا الله جاو من la fac والله الا عياو مع الشمس. قلت لها دخلي غير تسكاو، حفصة اصلا دارها راسها ضربها البرد. صافي قلت لها انت عارفه اش غديري، غير دخلي تسكاو حتى ترتاحوا واحد شوية وعاد اجيكم يصايبوا لي عصير ديال الليمون بعدا وداكشي اللي هكا اللي خفيف كنعطيه ليهم. بغيت نوريها لكم من يديها من هنا كي كتجي، شوفوا لي كي كتجي في اليد هكا، كتجي بحال ما هكا. عرفتي راه ملبوسه نقول لك عليها راه خطيرة، كتجي هكا ملبوسه كتجي فنه. هذه ديال ضحى خدات لها هاد السرابيط هذا جا مع هاد الصناديله، هذه صابونه صناديله ما شفتيها خدات ليها هذه. حفصة باقا عاد غتمشي، باقا ليها بغات حفصة، ضحى بغاتها تكون هذه ديالتها بغاتها مسدودة من هنا، حفصة بغاتها محلولة هكا. شوفوا لي السنة ديالها هذه ديال ضحى هكا كتجي فنه. هذه خديتها مشينا انا وياها، كنا طلعنا لاكدال. اكدال تما واحد في الشارع تما فين كاين داك الحانوت ديال المدينه، راه كاين تما سلطات فنين. هانتي يا اختي كيفاش فله فله فله. هذه ضحى خداتها هكذا. حفصة قالت لك بغيتها محلوله، قالت ماما بغيتها محلوله، قلت لها صافي حتى نعاودو نمشيو، ما لقاتش ديك الساعة اللي عجبها. وهذه اختي جديدة ديال حفصه، شوفوا نتوما قولوا لي كي جاتكم. هادشي واش بينا هذه هكا حتى هي نفس الشكل نفس هذه، بس نجيب ليها اليد حتى هي باش تشوفوا كيف هادشي هكا. عجبوني والله الا عجبوني، بالضروري نشاركهم معكم. هادو الثوب البنات راه خديناها غير من حين بيعات ب 1600 الواحد، التحتاني ب 1600 والفوقاني ب 1600، وفصلناهم عند واحد السيدة النيت في المعرض، وصلتهم ليا ب 40 درهم الواحد، 40 درهم الواحد. وعاد خدينا لهم الحرير ودرنا لهم 40 درهم بالسورجي، عاد درنا لهم السورجي، عاد درتهم صاحبتي هي اللي دارت لهم هكا الرنده. شوفوا يا اختي، وهذا ب 1600 ريال باش خديت لهم البنات الثوب من حين بيعات. هاد التحتاني ب 1600 والفوقاني ب 1600. هانتوما شوفوا يا اختي كتجي فنه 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 فنه. انا عجبتني في حق حفصة، عاد باغا تاخذ ليها الصنيديله ديالها. خلاص السيكان راه عندهم اللي غيديروهم معاهم، يعني خاصهم غير بحال ما هكا، غير هادو شنو سميتهم، غير الصنداله اللي خاصها حفصة. اما ضحى خلاص خدات ليها صندالتها صافي. وهادشي اللي كاين. قولوا لي نتوما جليلبات كي جاوكم. غنقرب لكم باش تشوفوا، قربتها لكم هنا باش تشوفوا الخياطة ديالتها. شوفوا لي هنا كي كتجي بحال ما هكا، كيف ما قلت لكم كتجي بحال هكا، والفتيحه كتجي بحال ما هكا محلولة من القدام، كيف قلت لكم محلولة من القدام ومحلوله من الجناب، كتجي فنه فنه فنه. هانتوما ديال ضحى حتى انا نعلقها هنا باش نوريها لكم. دابا شوفي واش كيبان هكا مزيان ولا لا. ولكن الخياطة ملي كتكون الخياطة متقونه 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 راه كتطلع الجلابه خطيرة. هانتوما شفتي كي جاية، تجي في اللبسه فنه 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 فنه. انا خلاص البنات ما صايبتش، حيت عندي هكا جلالب بالقميص ديالهم ديال راندا، عندي وحده باقا ما لبستهاش اصلا بالقفطان ديالها بالقميص ديالها، يعني عندي هكا في الكرونه باقا ما لبستهاش، هي وقفطانها نيت بحال هكا مخيطاها، يعني باقا لحد الان ما لبستهاش. قلت ما كاين لاش، يعني هكذا حتى يدوز ان شاء الله الرحمن الرحيمين وعاوتاني نصايب وحده اخرى، يعني هكا باقا اصلا ما تلبساتش باقا جديدة صافي. ها نتوما اختي شوفوا نتوما قولوا لي كي جاوكم جليلبات، انا بدي كنعجبوني. صافي هنا اختي انا كملت هذا، درت داك العود هكا بخرت به. وشوفوا لي اختي جليلبات، قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاوكم. انا بعدا كاين صراحة الله عجبوني بزاف، كيف ما قلت لكم الثوب ديالهم ثمن مناسب وما كيحبب ما حتى شي حاجة. خديتو اختي كيف شاركت معكم البلاصة منين خديتو. انا ملي كنبغي ناخذ البنات الثوب كندير واحد الخاتم هكا في يديا وكنجربو، ولا تجر ليا ولا تحبب ولا شي حاجة ما كناخذوش، ما تجرش ما تحبب صافي كنعرفو ولا كنفركو بين يدي بحال ما هكا. هذه اختي واحد الاخت كانت سولاتني شي جوج الاخوات ولا ثلاثة على هذه ديال حامله القران. هذه اختي قالت لي ملي خديتها انا اختي ما شريتهاش، عطاها لي خويا الله يكبر بك كيف ما كيكبر بيا اختي، عزيز عليا خويا الصغير والله، خوتي كاملين لهلا يخطيهم عليا من صغيرهم لكبيرهم ما شاء الله، يعني لهلا يخطيهم عليا والله يحفظهم وينجيهم لاخوتي لاخواتاتي. قلت لك عطاها لي اختي خويا صافي. كنا مشينا عنده رمضان اللي فات بحال ما هكا، كنا فطرنا من عندهم في الدار مع ديال هكا مع خوت كاملين مجموعين وخواتاتي وداكشي، وكنا جالسين وسولته قلت له عرفتي خويا عجبتني هاد اللعيبة هادي ديال حمله القران زوينة صافي. ملي كنا غادي نغسي ويهزها ويعطيها لي قال لي خدي هادي انا عطيتها لك الله يكبر به يا اختي، زوينة زوينة، كديري فيها القران، كديري فيها نضادر، كديري فيها تسابح، كتجمع لك كلشي داك الكتاب ديال الادعية كلشي، وكتخليها حداك وكنحطها حتى ملي كتكوني كتصلي ولا شي حاجة كتحطيها قدامك بحال ما هكا، وكتبقى قابطه المصحف زوينة هكا. هذه اختي راه حيت جاوني شي ثلاثة البنات شي ثلاثة ولا ما عقلتش شحال، كل وحده كدرت هكا وقلت صافي غادي نجاوبها. وبالنسبة اختي الاخت اللي كانت سولتني على النجار اللي صايب لي العود ديال البلاك ديال هذا اللي عند الدخلة ديال الباب ولا شنو نفسو، راه جاوبتك اختي في ال commentaire وكي بغيت نشرح لك اكثر. بالنسبة للنجار اختي اللي كان صايب لي البلاكارات ديال البيت ديال بناتي والكوزينه، هذا اختي. لوس اختي هو اللي كان صايبهم لي، خدمته زوينة ومتقونه غزاله، الله يعمرها دار. وبالنسبة اختي للبيبان والبلاكار ديال بيت النعاس ديالي وديال وسط الدار، والبيبان كان صايبهم لي اختي واحد النجار، كانت النوبة الاولى خدمته غزاله مخيرة متقونه، كيسرع الخدمة كلشي. ولكن اختي ملي كنت درت لك الفيديو ديال الدار وكان ما شاء الله راه فات المليون ديال المشاهدة، ناس بزاف طلبوا النمرة ديالته، عطيتها ليها اختي، حطيتو قسما بالله ما كان لا اشهار لا حتى شي حاجة. قلت مادام تعامل هكا لوجه الله، بزاف حكروا لي على ديال البيبان، بغينا نجار اللي صايب البيبان يا اختي، حطيتها ليه. من بعد السيد ما عرفتش ولا كثرت عليه الخدمة ولا داكشي، ولا اختي غير كور وعطي العور، ما بقيتش كنتعامل معاه. كانت عيطات له واحد صاحبتي النيس، كانت صايب لها شي حاجة يا اختي وما صدقاتش، قالت لي فاطمة زهره شنو؟ قلت لها انا البيبان اللي خدم لي يعني خدمته متقونه، ولكن ما عرفتش. عاوتاني عيطنا ليه، كانت صايبنا شي حاجة، فرق كبير كانت بالخدمة اللي كنخدم لينا النوب الاولى والخدمة الثانية، فرق كبير. ما عرفتش اختي واش بنادم كيتبدل ولا ما عرفت شنو. بالنسبة للنجار اختي اللي صايب هذه الدخلة ديال الباب، ما شاء الله عليه، غزال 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 والله الا صايب لي هاد الخدمة هادي. وصايب انا كنت شفتو عند الجاره الفوق، الخدمة نفس اللي عند الجاره الفوق، نفس اللي حطها ليا، صايب عاوتاني للجاره وحده هنايا نفس الخدمة متقونه، حتى هي قالت لي متقونه الخدمة ديالته. يعني صايب بزاف البنات كانوا خداو النمرة ديالتهم من القنوات وداكشي. واحد السيدة كنعرفها قالت لي خدمته زوينة. هادشي اختي بغيت نشرح لك، يعني راه ما عرفتش واش بنادم كيتبدل ولا شنو، ولكن النجار الاخراني اللي صايب لي هذا هادشي اللي كاين اختي. صافي. وهنا اختي كنشارك معكم الفطور ديالي كيف ما شفتوا، الحمد لله، نقولوا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. درت اختي طويجين هذا ديال الكفتة، درتو غير بشي ديال الكفتة هكا ومطيشه والبصله وداكشي، حيت كتعرفوا حفصة ما كتاكليش الخرشف وما كتاكليش الجلبانه والفول. قلت لكم انا الحاجة اللي كندير اختي راه كنبغي زعما المساكر وداكشي، ولكن ما كياكلوا فايسه شاركتها معكم، ما كياكلوش، كندير داكشي اللي كيتكل. ضحى قالت لك لا انا ماما ضحى كتعجبها الجلبانه والفول وهذا والقوق الخرشف، كتعجبها ديك الماكلة هكا بلديه بزاف كتعجبها. قالت لي ديري لي انا ماما غير الحيمه بشنو سميتو بالفول وجلبانه. وسولتني صباها قال لي صافي انا بغيتها. درت لهم اختي همايا هكا مريقه بالفول وجلبانه والحيمه وقليت البطاطا. حفصة درت ليها الطويجين ديالها، درت فيه شي ديال الكفتة. صافي نحمدو سيدي ربي ونشكروه، والله الا الحمد سيدي ربي ونشكروه، نقولوا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. قليت اختي البطاطا الكوكوت، جربتها خطيرة والله يا اختي لا زوينة زوينة زوينة. ما كرهتش انا البنات عبا هذيك اللي على شكل طويجين، ديك كوكوط على شكل طويجين، ما كرهتش يا اختي. بالنسبة اللي كتعرف فين كاينه ولا واخده شي ماركة ولا هادي تقولها لي يا اختي، ولا البلاصة اللي كتباع فيها نمشي انا. هادي لقيتها غير صدفة، لقيتها في سبيكو يا اختي، خديتها صدقت مخيرة وحتى الثمن ديالها جد مناسب. باقا خاصني غير وحيده صغيرة نحيد اختي ديك الكوكوط، صافي هذيك صافي ما بقات لايقة. ودوك الكوكوطات الكبار الكبارين كاع ديك للمناسبات وداك الشيء، عندي جوج نخليهم للمناسبات، الطياب لا كان كثير ولا هادي. اما بالنسبة للقياس ديالنا خاصني غير وحده بحال الشكل ديال الطاجين، وهذه الحمد لله عليها. صافي اختي هذا هو الفطير ديالنا اللي صايب. كنت ما وريت لكم انا عمرت كويس هذه الاتاي، درت فيه داك ورق الزهر الليمون كيجي زوين. درت شليضه اختي، درت فيها غير الباربه، كيف ما كتعرفونا الباربه كنسلق بكمية كثيرة وكنخليها في الثلاجة. درت سلقت شوية خيزو والبطاطا، سلقت الروز صافي. خيزو والبطاطا البنات درت ليه غير شي شوية ديال الملحة وشوية ديال السكنجبير، شوية ديال البزار صافي، وهذا وشي شوية ديال الزيت والملحه هذه باش كيبغيوها اختي. وهذا شنو سميتو الروز صافي، درت فيه غير شوية ديال المايونيز وشوية ديال الملحة صافي، وحركتو ليهم وخليتو كيبغيو ما هكذا شلاضه بحال ما هكا. دوك المخامر اختي كنت صايبتهم، كندير بكمية اللي كتبقى لي هكا نهار ولا يومين، كتنفعني اختي بحال ما هكا صافي. درت وحدين خاويين ودرت وحدين عامرين، جمعتهم هكا في بلاستيك وتخليهم حتى ما غادي يبردوا، عاد غنديرهم في الثلاجة. غنخلي لهم الكمية اللي غادي يشربوا من بعد مع اتاي، الكمية الاخرى غادي نحيدها. اليوم اختي ما كاين غير الفطور الساهل والبسيط. انا اختي فرحانة بكوكوطي مازال كنوريها لكم. درت يعني الحاجات اللي كيتكالو كيف ما قلت، ما عمرتش اصلا، ما كيبغيوليش اختي هما داكشي ديال بيتزات المخامر داكشي ما كيبغيوش بزاف. ملي كيجيهم الجوع كيعمروا كينوضوا كياخذوا شي حاجة هكا طاكوس ولا شي حاجة خفيفة كيصايبوها. اما في الفطور هذه اختي اغلبية ديال الفطور ديالنا بحال ما هكا، غير شليضات طويجين الحمد لله، اما شوربة ديال الحوت، اما بلبوله، اما حريره، هادشي اللي كان صايب. يعني ما لا درت لهم les quiches ولا شي حاجة حتى كيتوحشوه هما، كيقول لي ماما راه بغينا. عاد كنديرو عصرت اختي هنايا الليمون، درتو غير الليمون بوحديتو، كندير اختي هكا في العصير ولا في القهوة ولا في اتاي. وليت خديت لهم غير هذا السكر هذا، قالوا اختي صحي، حنا نتبعو غير صحي وصافي. السكر البني هذا صافي ولي درتو. شوفوا هنا اختي درت الطويجين هذا جا غزال غير بمطيشه والبصله هنا درتها. الا وصلتي اختي حتى لهنا شجعي اختك فاطمة زهره بال commentaire وب les likes، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا. ما تبخلوش عليا اختي بال commentaire ديالكم وب les likes ديالكم، راه هما اللي كيشجعوني وكيفرحوني وكيخليوني معاكم يا اختي. الهلا يخطيكم اليوم كيف تعرفوني دائما، ما كاين غير حاجة بسيطة وسهلة. يعني هكا قلت انا جلال كيف ما قلت لكم ما مولفاش كنشاركهم ولا الحوايج ديال العيد ولا داكشي، ولكن قلت ضروري نستافدوا مع بعضياتنا. الكوكوط غير كيف ما جبتها، والله يا اختي كيف ما جبتها اليوم، هذا اليوم الاثنين قلت نشاركها معكم، ضروري تمشيو تقلبوا عليها.